تعال اقول لك ايه اللي حصل في مسلسل المداح اسطورة العهد الحلقة ال 13. بتبدأ الحلقة بالشيخ جد الله والطفل رضا وجعفر السمان وهم رايحين مقابر بني حسن، وبيدخلوا المقبرة. اول لما يدخلوا جوه المقبرة جعفر بيقول له اهي يا شيخ، مش ده نفس الشكل اللي معاك؟ وجد الله بيطلع القلادة اللي معاه وبيبص فيها وبيرجع يبص على الرسم اللي على الحيطة ويقول له هو والقلادة اول لما يفتحها ويقربها من الرسمة يطلع منها نور وبيكشف رسومات تانية وخريطة على الحيطة. وجعفر يقول له صح يا شيخ، بس ايه اللي مكتوب؟ يقول له بئر جهنم مثواهم. وجد الله بيسأل جعفر وبيقول له بس ايه الرسمة دي؟ جعفر يقول له دي صولجان يا شيخ وجنبها مكتوب مفتاح. وجد الله بيقول له انا كده فهمت الرسالة، وبياخدوا بعضهم وبيمشوا من المقبرة. وبكده تبدأ الحلقة ال 13 من أسطورة العهد. وبتبدأ الحلقة على صابر المداح لما دخل بيت الساحر اللي في البلد واكتشف ان ابوه هو السيد كامل. وشبيه سلام بيقول له اهلا بيك في بيتي يا صابر، ليك شقة. ومن كتر ما المداح كان مصدوم معرفش يقول اي كلمة، ويقول له السيد كامل ايه يا صابر، ابوك ما وحشكش؟ والمداح يقول له انا ابويا مات. يقول له طب ما انت كمان مت، مستكتر عليا ارجع انا كمان؟ كتر خداعهم ليك خلاك تشك في ابوك ومش عارف ان انا انس ولا جن. ويقول له المداح انا عارف انك مش جن، بس انت مش ابويا. يقول له السيد كامل احنا الاتنين كنا محتاجين فرصة تانية، فرصة عشان نصلح بيها حاجات كتير غلط حصلت. انت طريقك تواجه الشر واللي تسببه فيه، وانا كان وجودي هنا السيد كامل. ويقطعه المداح ويقول له اللي خرب بيوت كتير بالسحر الاسود وعلم ناس غيره اساليب جديدة للسحر والدجل، هي دي فرصتك. يقول له السيد كامل ما تحكمش على وجودي هنا بالشر، ما تظلمش ابوك يا ابني، مش دايما الحقيقة بتبقى واضحة ومش كل حاجة بنشوفها بتبقى الحقيقة. صدقني يا ابني، زي ما في ناس طيبين وقفت مع المداح في ناس طيبين وقفت معايا، احنا الاتنين نستاهل فرصة تانية. المداح يقول له لا انت مش ابويا. السيد كامل يقول له الظاهر انك ناسي ان انا اللي بدأت، انت بذرة من نسلي، احنا الاتنين مشينا في طريق الشر بس ده قدر عشان ما نرجعش نمشي في الطريق ده تاني. وما تنساش ان انا استعملتك زمان وانت صغير في فتح المندل، بس بعد ما حصل فقت من التوهان اللي كنت فيه، لكن انت ما سمعتش كلامي ومشيت في الطريق الغلط، بس بعد موتي فقت ورجعت. وجودك هنا مش صدفة، ده مترتب له من قبل رجوعك هنا والمنيا. اي مكان كنت هتروحه كنت هتلاقي اللي يدلك على مكاني عشان تجيلي هنا. ويقول له انا عارف انك مش هتصدقني، وعشان تصدقني ارجع الفيوم. ويقول له طب انت ليه ما رجعتش الفيوم؟ يقول له عشان لو رجعنا اهلنا مش هيصدقوا ان احنا رجعنا للحياة تاني، ومش هيبقى خير بالنسبة ليهم وهتبقى فتنة ليهم ولينا. ويقول له المداح وليه تطلب مني ان ارجع دلوقتي؟ يقول له السيد كامل اهلنا هناك في مصيبة ومحدش هيقدر يلحقهم غيرك يا مداح، حتى خضر صاحب عمري ما قدرش. ويقول له ارجع يا صابر، انا محتاج لك زي ما انت محتاج لي. ويقرب منه وياخده في حضنه. وللاسف المداح دخل في شبكتهم وصدق السحر اللي اتعمل له وانه سلام ده يبقى ابوه. والمداح واقف مع عماد وتاج ويقول لهم هو ابويا. وتاج تقول له مش هو يا صابر، دي محاولة منهم علشان يخدعوك. وعماد يقول له هم قاصدين يوصلوك للحالة دي يا صابر. والمداح يقول لهم يبقى نجحوا. عماد يقول له ما انا قلت لك قبل ما تدخل لهم خليك جاهز لخداعهم. والمداح يقول له هو في خداع بالشكل ده وليه ما يكونش ابويا؟ وتاج تقول له صابر اوعى تفقد ايمانك. ويسالهم اهلي بخير؟ وعماد يقول له بخير. ويسال على عم خضر ويقول لهم انا بحاول اكلمه موبايله مقفول، هو كويس؟ تاج تقول له ايوه يا صابر، مش هو كلمك وطمنك؟ ويقول لهم هو انتوا ليه دلوقتي مانعيني ان اروح لاهلي؟ عماد يقول له عشان رجوعك دلوقتي مش سهل، مهما كانت قوه ايمانهم رجوعك دلوقتي فتنه. يقول لهم هو نفس اللي قاله. وتاج تقول له ما تضعفش يا صابر واوعى تصدقهم. يرد عليهم يقول لهم حلو، عشان ما اضعف وما صدقهم يبقى روح الفيوم واطمن بنفسك. وفي مشهد لست الحسن مع نائله والسيد كامل بتقول لهم عظيم كويس انه بقى متشتت ومحتار مش عارف فين الصح من الغلط. ويرد عليها السيد كامل طب والخطوه اللي جايه؟ صابر ده مش هين وما اعتقدش ان المساله هتعدي عليه بسهوله. وترد عليه ست الحسن تقول له ما يبقاش صابر المداح لو صدق بسهوله، عشان كده اول لما تيجي لحظه يحس انك مش هو لازم يرجع يشك بمجرد نظرته في عينك بيضع. ويقول لها السيد كامل للدرجه دي بيحب سلام وبيحترمه؟ ترد عليه تقول له صابر حنين وبار باهله وجا الوقت اللي نستخدم الصفات دي ضده. وتقول لها نائله احنا لازم نجهز ونستغل الربكه اللي هو فيها دي لصالحنا. وترد عليها ست الحسن هتتحركي ومش لوحدك صحيح، وكل الخدام لازم يتحركوا. وفي مشهد تاني لرحاب وهي في البيت وبتقرر تاخد كتاب السحر وترميه في صندوق الزباله اللي في مدخل عمارتها. واول لما ترجع شقتها بتلاحظ ان الدرج اللي كانت شايله فيه الكتاب مفتوح، بتروح تبص فيه بتتصدم من وجود الكتاب وبتقفل الدرج بسرعه وبتمشي. وفي مشهد للحاج صالح والمداح وهو بيقول له اللي فهمته من تاج وعماد ان رجوعك الفيوم هيبقى في خطر عليك. يقول له خطر ايه؟ خطر عليا ولا خطر على اهلي؟ يقول له ما اعرفش، انا ما اعرفش اللي هيحصل، انا بنقل لك اللي قالوه. يرد المداح يقول له يا حاج صالح اصراركم اني ما ارجعش دي حاجه قلقاني، قول لي لو كنت عارف حاجه عرفني بالله عليك. يقول له ما اعرفش. المداح يقول له طب انا عايز اعرف
انا لازم اروح اطمن على اهلي، خليك انت يا حاج انا هروح لوحدي، ما تتعبش نفسك، بس خلينا انا اتوكل على الله، انا قلقان والله. ويجي تليفون للمداح من الدكتوره فاتن وبتبلغه ان الفيوم في بلاغات عن حالات كتير للوباء هناك. يقول لها فين في الفيوم وهو قلقان جدا. ترد ما اعرفش بالظبط، بس انا جالي اوردر ان اتحرك على هناك. يقول لها طب اوصلي هناك وابعتي لي اللوكيشن وانا هاجيلك على طول. وبيقفل معاها ويرجع لصالح يقول له ما فيهاش كلام تاني، الوباء وصل الفيوم. وفي مشهد لنورهان بتحاول تتواصل مع صابر لكن موبايله مقفول، وبتبعت له رساله تقول له انها بتحاول تتواصل معاه مش عارفه، فيرجع يكلمها تاني ضروري. وبتظهر نائله وبتشاور على الموبايل بتاع نورهان، والموبايل يرن باسم صابر، وتفتح تسمع صوت غريب بيتكلم بيقول لها ما تحاوليش تتواصلي مع صابر تاني لو عايزه ابوك يفضل عايش. وتقفل على طول وتروح تطمن على ابوها وتلاقيه عايش. وفي وصول صابر المداح والدكتوره فاتن الفيوم، اول لما يدخل المنطقه بتاعته بيلاحظ ان اهل البلد بانيين مقام ليه وبيجوا يبوسوا ايده، وبيقول لها الناس مش مستغربين وجودي وايه المقام اللي بانيينه ده. وهي بتقول له معلش يا صابر انا لازم اروح الصحه اثبت اني وصلت. وهو بيقول لها تمام، وبيشاور لها على المكان اللي هتيجي عليه بعد كده. وبيطلع على بيته وفاتن بتفتح له الباب وهو بيسلم عليها وبتقول له معلش يا شيخ صابر ما خدتش بالي انك بره. والمداح مستغرب في ايه اللي بيحصل، وبيقابل عمته ويسلم عليها وبتقول له صابر ابقى اقعد مع عمك جميل عشان تعبان شويه وتسيبه وتمشي. وهو برده مستغرب ايه اللي بيحصل. وبيلاقي منال وبيسلم عليها وتقول له معلش كنت مريحه شويه وهنزل احضر العشاء مع خالتي. وبرده كل ماده بيستغرب اكتر من اللي بيحصل، وبيشوف امه وبياخدها في حضنه وبيقول لها وحشتيني قوي يا امه. تقوم هي ضحكه وتقول له كل ده عشان اتاخرت عليك في العشاء يا صابر، انت بتتريق عليا ولا ايه؟ وبيستغرب وبيسال نفسه في ايه، وبيروح يقف قصاد صورته وبيسمع صوت بيقول له نورت بيتك يا مداح. والحلقه بتنتهي على كده.